السلام عليكم يا يوربان، مرحبا بكم في فيديو جديد. جيسبر vous allez bien، ان شاء الله تكونوا كامل بصحه وعافيه يا رب وانتم تشاهدوا فيديو اليوم. قبل ما نبدا كاين بزاف متابعات جدد، حبيت نرحب بكم كاملين وقلتوا لي اني مانيش عارفه واش تقول لي في الديبي. انا نقول انيون هاسيو معناتها سالو ولا مرحبا بالكوري. فوالا يوربان معناتها تو الموند، دونك انيون هاسيو يوربان، مرحبا بكم في فيديو جديد. جيسبر كو فوزالي بيان، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. نقصت من شعري اي نو، قطعت منه شويه باسكو تفرشة بزاف تنحرقني من تحت. المهم اليوم اليوم مارزي، واليوم دار ادم اون جورني كومبليت، دا نهار كامل ورايحين ان شاء الله ايكيا. اون فيغ ان شاء الله حابه ندير شويه شونجمون في الدار، تكون رايحه لايكيا كاش ما نخطف لتما ونشوف لي بواط دونجمون هذوك اللي هبطتكم بالبايطه ديالي. انا رايحه جوستومون ليهم. المهم حبسنا دوكا في سيتي هول اللي هي المشارب. حبسنا في سيتي هول، سي كيما لا ميري. فوالا حبسنا تما، ادم عنده كوارت يخرجهم ومن بعد هذيك نشدو طريق ونروحو. نتوراكم معنا، شي تري كونطونط. عارفين نساو واش نحبو، حنا نحبو غير القشوشي والماعن والفريش والحاله. دونك حبيت نديكم معايا في الفلوق اليوم، ابقوا معنا. اوه بس عليهم اللي جايين غطاهم اون بوا هايلين من الكبار. اونفيغا شحال دايره، لازم نصور الكود باغ. كاين الكبار هادو تانيت، شوف شحال كبار قدام باغافور الاخرى. $5 5.9 هايله. T'inquiète, هذا سعر 199. كومود هايلة. تيت كويزين كيما بزبوزة وفيها التفف كامل اون بوا. اي سي اون فيغ دونجي. سيري حفصة كيما ريونة. رايان look at this. رايان واو، يحب الكوزين. تخرجي طباخ. قلنا نروحو كش ما ناكلو نفطرو، مدينا والو من الصباح. نروحو نفطرو ومن بعد نكملو ان شاء الله. بقى معنا. 마스크 착용은 필수입니다. لحقنا بخير على الأخير. أنا في فود سيكشن وآدم راح يجيبنا الفطور. حنفطرو، هيكم ندير الفطور وانا وراني انا والبسبوزه ريونا. هذه هي مي فريمون تبدلت الحاله، تزيرت على لا ديرنيير فوا اللي جيت ليها. عندي بزاف ما جيت ايكيا وقيلا قبل الكورونا. على جال رايان قالوا لنا ما تقدرش تدخلوا بلا ما يدير ماسك، وانا ريان درت له الماسك، جبت له الماسك. بصح انا المشكل ما يديروش، كتر ما يروحش لاكريش وما يخرجش بزاف ماهوش موالف به. وكي نخرجوا هكذايا وين نسكن انا في لي سونط كوميرسيو اللي قدامي تو سا في لافيل، يعني وين نسكن ما يقولوليش عليه. مي كي نديبلاسيو هكا لي غروند فيل شنو يطلبوه. بصح شافوه من قبل، شافوه قالوا لنا خلاص دخلوا مش حيردونا. باغ اكزومبل شافوا كيفاش نحاه. Let's go! Give me your hand. مبل تاع ايكيا بيان يلي بو شباب ايتو، بصح ما يداينش يتقشر افيك لو طون وكان ما تغلفوش من الفوق.
كيديروا تشانون. دونك جو في بروندر 3 هايلين يطموا الشعر، يطموا التخشي. هادو لي بتيت كارا شابين. انا تعرفوا ندير بيهم لي دي اي. هذا يعني ديت الكود بار ديالو، هذا عجبني وريته لكم قبل. هذه الكبيره عندي كنت ديرها بتيت. كنا نحوسو على بيرو ليا في الحقيقه. هذا شحال وانا حابه نقلب هذيك وحده عندي بيت من البيوت كنت دايرتها بيت ضياف، مي حبيت نقلبها نديرها بيرو، نديرها بيرو وين نخدم. هاد لا طابل تفكرني فلا واحد الطابله كانت عندنا زمان في الكوزينه. تقولوا لي جبلوا بلي كامل لي زاجايين كانت عندهم في الماغون هكذايا تتبليه، تحبطيها تقدري تحبطيها في لي دو كوتي. الا شفتوا عليها قولوا لي تحت في الكومنت ولا كانت عندكم وحده. ديناصور شوفوا خاف اخوك سبت لك خوك. سبحان الله. قال خوف نحي. شفت هاد كيس سوبور هكذا اون بوا، شفتها عند ستوريزيا زي انسبيراسيون سور انستغرام. حطيت هاد السوبور ولادها كيما تشوفوا تقدروا يديسيني وبيان وداخل تحليها فيها تقدروا يديروا لي كريون. سي براتيك هايله. المهم لقيتها سوغ ايكيا اللي عندهم لي زونفون يحبوا يدوها لهم. انا راهي مازال صغير. هذيك لا كوزين مازال ندور بيها، رايني يحب يطبخ. مي انا دوما شريت له وحده وشريتها له ب $50 اون بلاستيك. هذه ب 99 وهايله. سي ان تري بون بلان بور لي زونفون، يعني الاولاد ولا البنات. هاد لاج كيكونوا صغار 2 ans 3 ans كاع يحبوا التفاف حل غلاق، يحبوا يطيبوا. هذه تخرج الماء باسكو اللي شريتها الراين تاني تخرج الماء. سي بيان. حاطين لهم حتى الماعن هادو ديالهم. شوفوا براد صغير لي زاسيت اون فيغ تاني لي زاسيت. دارت الفون الزربيه وتصور به. تري بون ايدي. بون انا في سيكسيون تاع لي طابي زرابه، وكيما عرفتكم حابه ندي طابي للصالون، حابه نبدلو. ها خلي ادم تجيبي ليش الحنابل، هذا كي الحنبل شين. مش باب عجبني هذا بصح ماشي في الفيغ. لقيتش لا كولور دوماج، كان غير في الفيغ. سقسيتو كان غير في الفيغ. ديغوتيت. كمان بيتزا. وي لا سابوتاج. يلا واو واو. باي باي. وعلى بالوش كاع. جزائر حرة رجال ونسوان، الحمد لله ما بقاش يستعمر في بلادنا. علاش تضحك؟ best song for me is famous song. واتها اعرفها. تحيا الجزائر حرة رجال ونسوان. 1 2 3 1 2 3 1 2 3 بيبا لاجيري. الحصول كملنا من ايكيا وتعشينا. كليت بيتزا صغيره ويشوف فيا خويا الصغير هو المون كوتش، لو يكوتشي فيا في الدايت اللي شفتو عليا. نقص ديجا 3 كيلو في 10 ايام. دونك درت فيري جود جوب وعميتها اليوم. مي سي با غاف. ورانا رايحين لصاحب ادم حل كافي. صاحب ادم حل كافي. دوكا رايحين اول مره انا رايحين ليه. هذا شحال عنده بزاف اللي عرضنا وما رحنالوش. اشاك فوا نقولوا نروحوا له وما رحناش. المهم اليوم هذا ايكيا قريب بزاف وين صاحبو. دابا انا رايحين شينا لهم تي كادو ورايحين نهنيو له نشربوا قهوه ومن بعد نروحوا للدار. راهي دوكا 4:30.
نقعدوا نجيبوا الوقت باسكو ما نقدرش نولوا على الخمسة راكو عارفين لي زير دو بوين باش يخرجوا الخدامين تو تولي لومبوتياج في الطريق يديكو نستناو حتى 7 ونولوا للدار. حابه نصور ها فانيلا لاتيه. 찍으려서 마스크 쓰고 كذا سون منا 그만 안 انت رجل مش في الكار. قالوا لا قالوا دوك نعاود مازال هذا ما يتعلم ما خرجش باش الكار. دي 아니에요? 어? D야? دار 1박 2일? هذه دارها فوق بيرثداي بارتي روم كيما سماها هو يبدا يدير فيها بوغ بلو تار دي جو بوغ لي زونفون. هذه اون سال واحده اخرى تابعه الكافي. هذا الدوزيام ايتاج تاع الكافي قدامها ترو بو كوم سي لا مير هنا سي دو لا بيير شغل تاع البحر سي ترو بو. كراه داير حالة الجبلة. يا جماعة الخير شدتنا طومبيت صارت اكسيدون قبلنا. بون نشوفكم في الدار ان شاء الله. غير نلحق نوريكم واش شريت ان شاء الله. نلحقوا بخير وعلى خير. 10 تاع الليل ومازال ملحقناش. شوفوا الطريق كيفاش ادم راهو يمشي 50. يا جماعة الخير اونفا لحقت. تعرفوا هذاك اللي يقول لكم هرب من الحبس طاح في بابه. هربنا من سيركيلاسيون طحنا في لا طومبيت شدتنا. جاونا نشوف الله يبارك لا طومبيت مازالها ما حبستش. المهم هربنا من سيركيلاسيون. قال لي ادم نيفيتيو 7 ماكسيموم 8 نكونوا في الدار. ودوك لحقنا على 11 ونص 12 غير. سكت ريان بدلتلو عطيتلو حليبو وتنوريكم ليه واش شريت. كنت معانا نخليه غدوه بصح على بالي بلي غدوه نعجز وما كملش فيديو نخليه مفروم هكذاك. على قلت ليه نوريكم واش شريت. ماشيش حاجه كبيره يعني مندبه كبيره والميت فار ماشي بون اللي رحت عليهم. يعني القضيه اللي رحت عليها صبتها. شريت هذوك باسكيت ولا بواط ولا جو سي با. المهم تاع رونجمون هذوما وسي بو هكذايا. شريت زوج كاري هذوك كبار اللي رحت عليهم. صبتهم خوتهم على بالي في كيستهم. هذا شرينا بلوك كاندل. ديت في البلون وديت في النوار. هذا سي با شير راني شافيه شريناه سيتي با شير دو تو. وقيله ما نقولكم $9 ما نقولكم $12. المهم هذا بلوك كاندل درنا في البلون نوار ديناه لصاحب ادم كيما شفتوا في الكافي. درنا له داخل شميعات ماشي شميعات درنا له كاندل ودرنا له كوم كادو. سيتي ليدي تاع ادم عجبو دونك دينا له. البلون قرديتو ليا. درت اون سيرفييت لرايان سيرفييت دو بان ولا مانكي اونفا عنده وحده في الفير ما عجبتني هذه اون بلو. يابا هاي تما حاب يرقد فات وقته كي يبدا يفوت وقته يبدا يبكي. المهم درت له سيرفييت هكا شابه من حنينه هايله. سيرفيات هكايا تاع كوزينه تعرفين بيوضه هكا سامبل اوردينير يتعلقوا منها. كاين هنا وين يتعلقوا 10 جوتي 10 وقيله ب$4. بديت شتي قرحتي تاع الماء. شوفوا ليه تزوج شرب الماء. بون عجبتني هاد الطاس هذا باش ندير فيه الديتوكس ديالي. شفتو هايل كبير وسيتي با شير تاني وقيله ما نقولكم $3 ما نقولكم $4. دونك ديتو بالغلاق ديالو. ديت هكا دي بورتمون جيتا زيتي با شير تانيت ما كانوش غاليين بالغطا ديالهم. ديت منو فوالا 6 كيما هكذا دي فير. جو سي با شحال كان هدايا وثقيل هايل
ديت حتى منو ديت سكيرفات هذا ما كاش عندي سكيرفات هكا امان. تفاتف تاع الكوزينه على بالكم هم السميعات اللي حطينا له شرينا بون درنا له 3 داخل قعدوا زوج دونك باني قعدوا زوج دونك زيتي 5 ب $9 9.9 يا ستا حيا هذا كان يبكي يحب يرقد. دونك هادو الزوج حبيت نديرهم بومب تاع ايزيس فيسال وواحد ندير فيه لوشن دونك فوالا شفت هاد العفسه سور بينتريست. ننصحكم باي ذا واي اللي ما عندهاش بينتريست يتراك دونك بينتريست توت ان موند تاع كرياتيفيتي. كوير وهادو مالك بانسو بس ما عنديش هادو تاع سيليكون. اختاريت ندير ديول باش ندير محاجب او ماي جاد تقوليش بتاع الشعرات دونك كي شفتو اليوم قلت لازم نشريه. كل مره نقول نشري واحد تاع سيليكون الوغ لي ما شريتو هكذا. هذا ما كان سيتو. نكملوها بهاد الباسكيت الكبيره اللي شريتها نديرها في الصالون ندير فيها لي جوتي. الطابي ما صبتش اللي كنت حابه عجبني هذاك لو طابي مي ما لقيتش لا كولور سيتي كان غير في الفير دونك ندي نكوموندي سور امازون الطابي او لا طابل باينه راني مفيزيتها ديجا. سيتو هذا ما كان. هذه هي فوالا هذا كلش. انا نقول لكم ميرسي بوكو يعطيكم الصحه. بغيت نشكركم وحده ندير لك تشوفوا فيها ميرسي بوكو كل واحد يعطيكم الصحه. لكل واحد يخلي لي كلمه طيبه كلمه مشجعه تشجيع. ميرسي بوكو ميرسي من القلب والله غير من القلب ما تصوروش شحال تفرحوني. يعطيكم الصحه. تاني صحاب الانتقادات المحترمه بيان سور يعني شكرا جزيلا. ميرسي بوكو لدعمكم ولوفائكم. انا نقول لكم تهلاو في روحكم ونحبكم بزاف ونشوفكم ان شاء الله في الفيديو القادم. سلام.